السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفه جديده من قناه لي سافور دو حياه. اليوم غادي نوجدوا واحد وصفه جميله وسهله، هي العقده ديال اللوز. العقده ديال اللوز اللي كنحتاجوا لها هنايا عندي 800 غرام ديال اللوز. هنا سلقته، غليت الماء خليته تغلى وغسلت اللوز بماء عادي وعاد درته في داك الماء غليان، غير غلى واحد شويه، واحد 5 دقائق طفيت عليه وبنبداو نصفيوه ونزولوا له داك القشره ديالو. فاش كنساليو كنديروه في الماء وكنغسلوه دغيا دغيا وكنقطروه ونديروه في شي منديل حتى تينشف واحد الليله كامله وكيجي على هذا الشكل هذا. كنحتاجو مع هذا اللوز 400 غرام ديال سنيده، يعني النص ديال الكميه ديال اللوز كنحتاجوها سنيده. 800 غرام ديال اللوز معها 400 غرام ديال سنيده، يعني الا كنا دايرين كيلو د اللوز غندير نص كيلو د سنيده. غنحتاجو واحد شويه ديال المزهر، القليل من القرفه وقبيصه ديال المسكه وشويه ديال الزبده، واحد 2 معالق تقريبا. غندوزو للطريقه. بالنسبه هنا الا كان عندنا امكانيه اننا نديوه، كاين الناس متخصصين، محلات متخصصين في طحن العقده، كيمكننا نديو لهم اللوز، هما كيتكلفوا لنا بهذا الشيء. من بعد حنا كنزيدوا غير الزبده وداك المنسمات هذوك. الا ما كان شيء هادي تتبعوا معايا هاد المراحل هادي اللي غندير انا في الدار. هادي ناخذوا طحانه، هادي نديرو فيها اللوز، خصو يتطحن حتى يولي غبره، ما يبقاش كاع فيه الطرف. غنطحنوا النوبه الاولى غير اللوز بوحديتو. انا هادي نطحنو وهادي نرجع نكمل معاكم المراحل. من بعد ما كنطحن اللوز حتى كيولي بحال هكا غبره كما كتشوفوا، عاد كنزيد له سنيده وكنزيد له القرفه هي والمسكه، يعني تقريبا واحد نص معلقه ديال القرفه وقبيصه ديال المسكه. كنخلطهم مزيان حتى تندمج السنيده هي و لا بودغ ديال اللوز بحال هكا. وكنعاود نطحنو واحد الطحنه خفيفه باش ما تبقاش داك السنيده باينه. انا عاود نديرو في الطحانه يتطحن. انا هادي نعاود نطحن الكميه كامله وهادي نعاود نرجع لكم باش نكملوا المراحل. من بعد ما كنعاود نطحن الخليط ديال اللوز والسنيده والقرفه والمسكه كيولي على هذا الشكل هذا، يعني تقريبا كيتعجن. كنزيدو داك تقريبا واحد معلقه حتى 2 معالق ديال المزهر، وكنبداو نزيدو الزبده. هنا الزبده على حسب ما يتجمع لنا الخليط، غادي نكب كامل ولا احتاجيت نعاود نزيد مره ثانيه. وكنبقاو نخلطوها حتى تتولي لنا عجينه. انا كنظن هادي نزيد شويه ديال الزبده بحال باش تجمع ليا، ونعاود نرجع معكم باش نشوفوا الشكل النهائي ديال العجينه ديال اللوز او العقده كيفاش كيجي.
العقده ديال اللوز ها هي دي واجده. انا تقريبا زدت لها واحد 2 المعالق ديال الزبده دائم مذوبين، يعني في الاجمال هو واحد 4 المعالق تقريبا، حتى تجمعت ليا بحال هكا كما كتشوفوا. هاد العقده يعني كما كنعرفوا كنحتاجوها الكعبه، كعب غزال او البريوات ديال اللوز او الحلويات ديال اللوز. الحلويات ديال اللوز سمحوا لي، حلويات اللوز الا بغينا نديرو لاباط داموند كنديرو نفس المراحل، غير في عوض السنيده كنديرو سكر كلاصي. جميع يعني بحال هاد المراحل اللي درت انا هنايا، غير في عوض السنيده سكر كلاص، سكر سيمون كنديرو سكر كلاص صافي، وكنتبعوا كاع المراحل وكتعطينا لاباط داموند. اما هذه العقده ديال اللوز كنحتاجوها كما قلت يعني بريوات اللوز او كعبه. كنتمنى الحلقه ديال هذا النهار تعجبكم، وإلا عجبتكم ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي لي سافور دو حياه، وديروا جيم لاباج فيسبوك ديالنا لي سافور دو حياه. بسلامه.